اختي واش غندير؟ كنحمق ونتسطى على الشعر كحل. عرفتي تقريبا عامين فاش مشيت للعمره، مور العمرة ما درتش شي سفر طويل. نهضر على سفر طويل هي مثلا فوق 10 ايام. باش تخلي وليداتك فوق 10 ايام quand même راه سفر طويل. فان شاء الله غنجي غنخرجهم حتى هما وغنسافر بهم حتى هما. mais الصراحة هاد الخرجه هادي انا كنت محتاجاها، باغا نمشي نتفورماطا شوية ونرتاح. ضروري انك ديري pause لعقلك ولراسك وديري لراسك واحد repos انت وراجلك، ترجعوا فيه شوية ديال الطاقة ديالكم وتخويو راسكم شويه، حيت دابا ان شاء الله باذن الله une fois غنرجعوا غنبداو اصلاحات، غنبداو واحد العالم عاوتاني ندخلوا ليه اخر. فعلى الاقل نرتاحوا شويه. كما تنقول لحمد، تقول لي ما يمكنش، راه الانسان كيخرج من واحد المعركة كيخصو يرتاح، شرب شوية الماء، يتكى شي شوية وينوض يتجدد الطاقه عاوتاني باش ينوض المعركة اخرى، حيت هذه هي الحياه. فضروري الخدمة الخدمة الخدمه، شوية ديال الراحه، والخدمة الخدمة الخدمه، وشوية ديال الراحه، باش الانسان كيقدر يستمر.